سلام. كما شفنا في الفيديو اللي قبل، كنا هضرنا على كيفاش نبريباريو ال maths وقدروا نجيبوا فيه نقطة مزيانه، يعني كيفاش قدرت نجيب فيه 19.75، المراحل اللي دزت منها باش قدرت نجيب هذه النقطة هذه. فاليوم جا ال tour ديال ال physique، كيفاش قدرت نجيب فيه 18 على 20، 18 على 20، مراحل دزت منهم ولا كيفاش وجدت. قبل ما نبداو، الناس اللي كيشوفوا هذا الفيديو مثلا في شهر 1 ولا شهر 2 ومازال ما بداو ال préparation ديال يعني اي مادة مثلا، وكتقول انا مازال ما باقي الوقت وكان غير بديت من الاول، فبغيت نقول لك انا باقي الوقت. هو ماشي زعما ما يمكنش تبدا من الاول، زعما تراترابي داكشي كامل يعني اللي فاتك وتبدا من دابا يعني وتجيب نقطة مزيانه. يمكن، ولكن غير صعيب صعيب وصافي. غيكون عندك يكون شوية ديال الضغط وتماره. اصلا كان تماره من الاول حتى الاخر يعني عادي. المهم تبدا، مازال الوقت، غير بداو بلا ما تفقدوا الامل ولا داك، غير كتضيعوا غير الوقت. ما يمكنش ديروا الحد لشي حاجة مازال ما سالات، صافي، ما ديروش الحد لشي حاجة مازال ما سالات. ما علينا، غنرجعوا للموضوع ديالنا. كيفاش كنت كنبريباري ال maths؟ انا شوفت كيفاش كنت كندير. اول حاجة كنبدا بها هي نفهم ال cours ديالي. كنت كنفهم ال cours ديالي من des chaînes في يوتيوب، غنحط لكم في description اي يعني chaîne ولا site ولا مثلا PDF ولا واحد شي كتاب، غنحط لكم في ال description، فهمتي ياك؟ كنفهم les cours ديالي من des chaînes في يوتيوب ومن عند ال prof ديالي. يعني هادشي باش كيخليني نفهم ال cours اكثر من يوتيوب ومن ال prof، كيخليني هادشي نفهم ال cours مزيان مزيان ونضبط الامور ديالو كامله، نعرف les définitions اللي فيه، les relations الاساسيين اللي فيه، les unités ديال chaque grandeur في كل relation، كيفاش نحول ما بين les unités، زيد شنو عاوتاني، les détails، les remarques اللي كاين في ال cours. هادشي كيخليني، فهمتي، كنطرق ليه زعما في ال cours، صافي، وكنفهمو مزيان كل حاجة شنو كتعني، وما نعرف ال cours علاش كيهضر، شنو يعني داكشي كنقرا شنو كيعني، ماشي نتعمق فيه وانما نعرف بعدا شنو كيعني وصافي، les définitions شنو كيعني ونفهمهم، ماشي غنحفظهم هكذا وصافي، زعما باش تفهم ال cours ديالك. ملي كنشوف راسي فهمت ال cours مزيان، كندوز ندير ال résumé ديال زعما ال cours. le résumé كنديرو فواحد المرتب باش، فهمتي، يكون داكشي منظم ومرتب ونقدر نوصل له بكل سهوله. le résumé شنو كنت كندير فيهم؟ كندير فيهم les définitions في كل cours اللي كاين في كل cours. كاين des cours اللي ما فيهمش des définitions، وكاين ال cours اللي كاين فيه. وفي الامتحان الوطني ولا في des exercices غتشوفهم راه كيتحطوا شي مرات des questions بحال définir واحد الحاجة اللي عندك في ال cours وانت خصك تكون عارفها. ما يمكنش يعطيوك définition ديال يعني des définitions ديال شي حاجة ما كايناش في ال cours، راه يعني كاينه وانت خصك تكون يعني دزتي عليها. ولا كاين des définitions اللي ال prof ما كيعطيهمش ولا ما تقدر تلقاهم في يوتيوب ولا في السوايع، فهمتي، على حسب. هادشي كنقصد بفهمه ديال ال cours ديالك، تكون فاهم كلشي يعني وضبط الامور ديال كل cours، كلشي حاطو، زعما ما عندكش حاجة ناقصه، ياك؟ صافي، كندير فيهم les définitions، les relations اللي كاينين في كل cours، les unités ديالهم، كيفاش نحول ما بيناتهم وهكذا. يعني هادشي اللي كاين في ال cours، مثلا يعني détails وداك التخربيق، les remarques، كنحطهم في داك ال résumé. ملي كنسالي résumé مباشرة كنخدم les exercices. Les exercices كنبداو بالساهل الصعيب، بالساهل باش نطبقوا داكشي، زعما داك les relations اللي عندنا وداكشي اللي عندنا في ال résumé نطبقوه، يعني فهمتوا، نطبقوه ونحفظو، ياك؟ وصافي، من الساهل الصعيب، وتزيد تفهم ال cours مزيان اكثر ما راك فاهمو، وتحط في des situations اللي صعابين، فهمتي، اللي مزيان تحط فيهم، يعني باش تزيد تفهم ال cours. وباش مثلا تحطيتي في مثلا في ديك مثلا تحط لك مثلا بحال داك l'exercice مثلا في الامتحان، تعرف كيفاش تجاوب عليه، حيت راه déjà خدمتي بحالو. وراه les exercices كيتعاودوا، يعني خصك تخدم بزاف بزاف. يعني مثلا انت ما تحط مثلا في واحد l'exercice انت déjà خدمت بزاف ديال التمارين، déjà دزتي عليه وتعرف تجاوب عليه، حيت فهمتي، les exercices خصك تكون déjà دايز عليهم. مثلا تحطو لك مثلا في شي امتحان، déjà خدمتي بحالو، يعني على الاقل ماشي بحال فوتوكوبي، وانما نفس الفكرة زعما، حيت الا تحتاج في تمرين صعيب راه تقدر تخفق مثلا، تقدر لا، على حسب نتايا وكيفاش. هادشي علاش خصك تكون خادم بزاف بزاف ديال les exercices. Les exercices كنت كنخدم des sites، ياك، وهادوك يعني les chaînes اللي كنت يعني كنفهم عندهم ال cours، كيديروا مثلا يعني correction ديال des séries وتمارين مزيانين منوعين، ساهل وصعيب، وال série ديال ال prof ديالنا و les exercices اللي كاين في واحد ال PDF ديال ماكسي ديال واحد الكتاب، غنحط لكم تما يعني في ال description. انا ما كنتش كنشري كتوبة حيت كنت كنخدم بزاف ديال les exercices، وكنت كنخدم بزاف ديال les séries. حيت ما كنتش ما عرفت شي واحد كيخدم بالكتوبه يعني لا كنت عارف، لا ما كنتش عارف، ما كانش اصلا. اللي كنسولهم كيقول لي ما عرفتش، ما خدمتش به. زعما انا ما يمكنش نخدم بشي كتاب انا ما عرفتش واش زعما ينفعني ولا لا، فهمتوا؟ بقيت كنقلب، لقيتو على شكل PDF وصافي، فيه تمارين مزيانين و تا كنت كنخدم، ولكن هادشي مازال ما كافي. وانا قلت شنو ندير؟ طحت عليا واحد الفكرة ديك الساعه، في ديك الوقيته قلت ان خصنا ضروري، كما كنعرفوا، خصنا نخدموا الامتحانات الوطنيه. قلت هكذا زعما خصني نخدم الامتحانات الوطنيه. دابا انا sciences physiques، خصني نخدم GRI ديال sciences physiques وديال sciences maths ديال SVT باش نتحط بزاف ديال les situations ونزيد نفهم ال cours اكثر ونخدم بزاف ديال les exercices، ياك؟ شنو قلت ندير؟ قلت انا جاني ديال sciences physiques غنخليه من الاخر، غنبدا ديال sciences maths وديال SVT. ولكن انا تقول لي، قلت راسي انت ولكن مازال زعما ما ساليتو les cours وداك الشيء. قلت يعني قلت راسي physique فيه des unités وكل unité فيها des cours. في ال physique كاين les ondes، l'électricité، ال mécanique، radioactivité. في ال chimie الدروس مترابطين كاملين، يعني ما كاينش des unités، كل درس يعني راه كيكمل الدرس الاخر ومترابطين، يعني فهمتوا؟ قلت شنو من سالي انا واحد l'unité صافي نفهمها مزيان، ندير لها résumé، les cours ديال كل unité. مثلا فهمتي، مثلا ديال les ondes، مثلا les ondes، انا مثلا صافي les cours اللي فيهم بثلاثة نفهمهم وندير لهم ال résumé ونخدم فيهم بزاف ديال les exercices كيما زعما كنخدم. موراها غنمشي نشد امتحانات ديال sciences maths وديال SVT، يعني نحط السنوات من 2008 حتى 2023. انا كنت ديك الساعة 2000، انا باك ديال 2024، يعني كان عندنا غير لحد 23، اما نتوما دابا 24، ياك؟ كنحط حدا كل سنة session normation rattrapage، ما بين كل سنة واحد l'espace، ياك؟ شنو كنت كندير؟ يعني كنجي نخدم كنشوف راسي ساليت كل unité. مثلا سالينا ديال les ondes وضبط الامور ديالها كامله، زعما داكشي كامل اللي ذكرت. كنمشي في الامتحان نختار مثلا، غنختار مثلا واحد الامتحان، نختار ديال 2013، واحد الامتحان مثلا sciences maths 2013 session normale. غنمشي نقلب فيه، نقلب على داك l'exercice اللي عنده علاقة ب les ondes، غنمشي نخدمو عادي كما كنخدم les exercices. صافي، من نخدمو غنمشي نحط حدا داك السنه، غنحط اني خدمت l'exercice مثلا 1، وهكذا. يعني كنبقى مرة عاوتاني ديال SVT، مرة ديال sciences maths، مرة ديال SVT، هكذا بالتناوب تلقيت راسي زعما ساليت كاملين وبديت ولاحظت بديت كنفهم ال cours اكثر وكنحط في des situations مزيانين. شوفوا دابا انا يعني خدمت هكذا، كان عندي الوقت حيت عرفت ننظم وقتي، ولكن ماشي خدموا ديال هو ضروري تخدموا ديال sciences maths حيت كيكونوا des cas اللي مزيانين باش تفهم ال cours اكثر و ال niveau شوية صعيب، فهمتي؟ حيت انا كنت sciences physiques، niveau ديال les exercices ديالنا كان عالي، ماشي شي niveau طالع. انا sciences maths كيكونوا داكشي شوية صعيب. هادشي علاش كنت نخدم باش نزيد نفهم ال cours اكثر ونضبط الامور كامله. اما ديال SVT غير زدت عندي، بحيث تكونوا بحال ديال SVT و sciences physiques يكونوا نفس ال niveau تقريبا ديال زعما الصعوبه. هادي اللي بغيت تخدموا، هادي يعني كتبقى اختياري، ولكن انا غير زدتها من عندي. المهم يكون ديال sciences maths كاينين، هادو اساسيين ضروري تخدموا، ياك؟ بقيت هكذا صافي تساليت كاملين، ولكن في الاخير لاحظت ان ال prof ديالنا مازال ما سالي زعما سالينا les cours. وانا قلت انا مازال صافي راه خصني نفهم les cours كاملين باش نمشي نخدم الوطنيات يعني ديالي ديال sciences physiques. هادوك ديال sciences maths ديال SVT خدمتهم، باقي لي des exercices، يعني مازال ما درنا ال cours، يعني فهمتوا؟ خدمت غير داك les exercices اللي داكشي اللي درنا، يعني ديال داكشي اللي درناه وصافي، الدروس اللي ساليناهم، وباقيين لي شي وحدين. قلت انا باقيين لي بزاف ديال les exercices خصني نحفظهم، وباقيين لي الامتحانات الوطنية ديالي خصني نخدمهم، وال prof ديالي مازال ما سالا les cours كاملين اللي عندنا. صافي، ديك الساعة قررت انني خصنا نكونوا flexibles، فهمتوا؟ ماشي غير نبقاو ماشيين في واحد الطريق وحده، ياك؟ قلت انا باش صافي نبدا نفهم les cours اللي باقيين، راه كيكونوا معروفين les cours اللي باقيين لي، يعني باقي ما درناهمش. غنمشي صافي نفهمهم بوحدي، نفهم ال cours بوحدي، يعني غير من يوتيوب، ياك؟ ونخدم les exercices، ندير résumé غير داكشي بوحدي. واخا ال prof مازال ما وصل داكشي، انا صافي خصني ندير الخدمة ديالي بوحدي، حيت راه عندي شي حوايج خصني نساليهم قبل، خصني داكشي نديرو انا، ما يمكنش، خصني نديرو، نسالي داكشي كامل، ما تبقاش شي حاجة عندي ناقصه نقول انا هادشي ما درتوش، هادشي ما درتوش، فهمتوا؟ وال prof ملي كان كيدوز داك ال cours انا déjà يعني ساليتو وطرقت الامور ديالو كامله، فهمتوا؟ صافي بقيت هكذا، صافي ساليت دوك les exercices كاملين ديال. la sciences maths وديال SVT، صافي. هما راه دزت ديال الامتحانات الوطنية ديالي، يعني ديال sciences physiques ديال filière ديالي. كنت شي وحدين كنخدم، يعني عادي، كنشد امتحان وطني، صافي. انا صافي ضبطت الامور ديالي كامله، الدروس كاملين خدمت les exercices ديالهم، درت لهم résumé، فهمت مزيان. كل مرة كنراجع، كنطلع عليهم باش ما نخليش داكشي يتراكم عليا وتنسالي. كل مرة كنت كنطلع عليهم. صافي، بديت نخدم الوطنيات. كنشد كل résumé، كل وطني كنخدمو، كنزل عليه كامل، بحيث انا déjà صافي ساليت اموري، فهمتوا؟ L'exercice 1، l'exercice 2، l'exercice يعني 3، 4، كنخدمو كامل هكذا. وشي وحدين، شي وطنيات كنت كنخدمهم يعني بالوقت، كنشد نحط راسي في les conditions ديال الامتحان، كنشد ال chrono، كندير 3 السوايع، ورقة ديال التحريك، calculatrice هنا، ستيلاوات هنايا، صافي، ما كنوض بلاصتي تنسالي، وكنخدم بالنظام. زائد ان les exercices، الوطنيات كيتخدموا ب la rédaction. شنو كنقصد ب la rédaction؟ ان les exercices ديالكم ملي تكونوا كتجاوبوا عليهم، راه الجواب ديالكم غتجاوبوا الجواب اللي غتجاوبوه نتوما في الامتحان مثلا ولا الامتحان الوطني، الجواب ديالك كيكون منظم، مرتب ومفهوم، فهمتوا؟ هكذا يعني شنو كنقصد. مع الوقت غتشوفوا يدكم تطلقات، يعني ولفتوا مع زعما الكتابه. زائد ما تبقاوش تكتبوا في الوساخ، غتكتبوا direct في ورقة التحرير، حيت شنو اللي كيضيع الوقت؟ انك تكتب في الوساخ، والوقت عامل مهم بزاف. تكتب في الوساخ وموراها دوز تخدم les exercices، دوز زعما تنقل داكشي عندك في ورقة التحرير، هادشي كيضيع الوقت. ماشي بحال يعني direct يعني كتبتي في ورقة التحرير، فهمتوا؟ صافي، بقيت كندير هادشي. صافي، امتحانات وطنية داكشي كيولي كيبان لك كيتعاود بزاف، واخا هكدا كنت كنخدمو، واخا كنشوف داكشي زعما كيتعاود، اصلا كيتعاود داكشي في كاع في الباك، في الدروس كاملين، في الامتحانات كاملين، داكشي فهمتي كيمشي على واحد المنهجيه، داكشي كيتعاود وصافي. شي وحدين كنخدم بالوقت، شي وحدين كنخدم يعني بلا وقت، يعني عادي. شي مرات ما يكونش مثلا عندي الوقت، مثلا ما عنديش وقت خاوي، كنخدم من ديك الساعة انا زعما غير بلا وقت، يعني بلا وقت عادي هكذا. صافي، بقيت هكذا تساليت كلشي وما كنتش كنحس بال stress زعما كاع. علاش؟ حيت انا خدمت بزاف. وقلت شنو اللي كيدير stress؟ انك ما خدمتيش، هذا هو اللي كيدير stress. اكيد stress شي حاجة طبيعية كما قلت، لا يجيك واحد stress عادي، وانما stress اللي خايب اللي كيخرج على بنادم هو اللي ما كيكون ما خادم والو، هذا هو اللي كيجي stress. اما اللي خادم وثيق في راسو وثيق في داكشي اللي دار، ديك الخدمة اللي دار، فراه ما كيتستريساش بزاف. صافي، ساليت اموري كامله، فهمت les cours ديالي، درت ال résumé، خدمت بزاف ديال les exercices، خدمت الوطنيات كاملين، SVT، sciences maths و الباك، يعني ديال sciences، يعني ديال sciences physiques. صافي، طرقت الامور ديالي كامله. صافي، بقيت هكذا كل مره، يعني صافي ساليت، يعني ماشي ساليت قبل، وانما فهمتي مع الوقت ما بقاو زعما الوطني تقريبا شي سيمانه ولا تقريبا مع شحال. صافي، انا يعني مطرق، يعني طرقت الامور ديالي كامله. صافي، وكل مرة ديك الساعة يعني كنراجع زعما داكشي اللي درت، ديك le résumé، كنطلع على داكشي، صافي، كنحفظو وصافي. وكون دابا وصلنا زعما للاخر ديال الفيديو، شاركت معكم زعما داكشي كامل درت زعما باش تقدر تجيب النقطه. صراحة 18، انا مشات لي ديك جوج نقاط غير حيت عطاونا في سميتو واحد، كيعطونا شي مرات في les exercices كتحطوا des questions à choix unique، فهمتي؟ كيعطوك مثلا كيقولك choisir la bonne réponse، كيعطوك خيارات، كيقول لك choisir la bonne réponse، انت كتختار. انا ديك عطاونا شي خيارات خربقوني مثلا واختاريت يمكن شي حاجة غلط، اختاريت هذيك غلط، يمكن تما مشاو لي جوج نقاط. اما les exercices اللي باقيين فراهم كانوا صحاحين، يعني متاكد منهم، حيت مع كثرة الخدمة ديال les exercices كيبان لك زعما داكشي واش عارفو صحيح ولا لا. والورقة ديالي منظمه، فهمتي؟ هادشي كنكون نخدمو ب la rédaction، الورقة كتشعل، يعني كتشعل. زائد ان les résultats كنسطرو عليه، كن encadrer يوهم باش فهمت الورقة راه النظام ديالها مهم، كيساعد المصحح باش ان فهمتي يصحح الورقة ديالك مزيان. مثلا غلطتي في شي حاجة بسيطة مثلا، يعني عادي يقدر يدير عين ما شافت، فهمت؟ هكذا باش كتفعل الورقة ديالك تكون منظمه. صافي، هادشي ما كان، هادشي اللي درت، هادشي كافي. يعني هادشي اللي درتيه وراك واعر، راه صافي راك عول، فهمتي؟ راه فوق 18، فوق 17 عندك في الجيب. ما يمكنش دير هاد الخدمة كاملة وما تجيبش مزيان، فهمتي؟ ثقوا في الله. وثقوا في الخدمة ديالكم، والله ما عمره ما غيخيب يعني شي واحد. كيفاش؟ لا والله زعما ما عمره ما غيضيع الخدمة ديال شي واحد. الله شايف الخدمة ديالك والمعاناة، يعني الضغط اللي كدوز منه والمعاناة اللي كدوز منها والثمن اللي كدوز منها. اكيد راه يكونوا واحد النتائج اللي مزيانين و غتشعر بواحد بالفخر انك من وصلتي داك الشيء. غتقول مزيان، ما عليش ديك التمارين درت، ما عليش واخا هي بزاف وبزاف، ولكن تقول ما عليش الا من اجل هاد ال résultat هادي، فما عليش ديك التمارين درت. صافي، هادشي ما كان. كنظن شاركت معكم كلشي، اي حاجة زعما اي lien ولا اي chaîne ولا اي PDF كنت ذكرته في الفيديو غتلقاوه في ال description. وهذا انستغرام ديالي مثلا، الا بغيتو نحطو تا هو ال lien ديالو، الا بغيتو تسولوني شي حاجة مثلا، اي حاجة زعما بغيتوها سولوني غنجاوبكم. وهادشي ما كان. صافي كنظن صافي سالا الفيديو. غنقول لكم دابا بسلامه ونتلاقاو في فيديو جديد.